السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفة اللي هي وصفة مميزة وحصريا على قناتي، وهي تحضير زيت لمنع تساقط الشعر وتكثيفه وتطويله، وواحد المكون اللي هو كذلك مميز، وهو مرارة الحولي اللي عندها فوائد كثيرة، والعديد منا ما كيعرفش فاش يستعملها. بقاو معايا باش تشوفوا المكونات وطريقة التحضير. بالنسبه للمكونات، عندي المراره ديال الحولي، انا هنايا استعملت جوج حيت كانوا عندي جوج حتفت بهم من العيد في هذه القرعه معقمه. وعندي كاس ديال علبه الزيت البلديه. وبالنسبه للاعشاب كما كتشوفوا، عندي الورد، عندي اوراق السدر، عندي السلميه والكركديه، هادو كيعطيو كثافه للشعر، كذلك كيعطيو اللون. وعندي الزعتر والزعتره، انا هنا وريتهم لكم، ولكن راهم عندي مطحونين من قبل كما غادي تشوفوا. انا طحناهم من قبل. اللي ما عندوش فاش يطحنهم يستعملهم هكاك، ولكن من الافضل يكونوا مطحونين باش كيعطيو الفعاليه ديالهم في الزيت. دابا غادي ندوز باش نحل دوك المرارات. انا قطعتهم هنايا بالموس، نتوما حاولوا تقطعوهم بالمقص حيت شويه قاصحين، وانا مع الموس هنايا راه تكفحوا لي، يعني استعملوا المقص يكون افضل. ودابا غادي نحيد هاد الاعشاب اللي وريتكم، وغادي نحتفظ غير بالاعشاب اللي عندي مطحونه وبالزيت وبالمراره. وغادي ناخذ واحد الكاسرول، غادي نخوي فيها داك المراره كما غادي تشوفوا معايا، ونضيف عليها الزيت ونضيف عليها الاعشاب، ونبقاو كنحركوا حتى يتجانسوا العناصر. ونبقاو نحركوا هاد الاعشاب مع الزيت حتى يتجانسوا لينا وتلقوا المفعول ديالهم وتجانسوا العناصر. وعاد غادي نديروهم فوق البوطه على نار مهيله حتى ينقص داك الماء، ويبقى تقريبا غير الزيت مع ديك العشوب كما غادي تشوفوا معايا في الفيديو. وهنا درت الكاسرول فوق البوطه وغنخليه حتى يغلي مزيان ويتفاعلوا دوك العناصر مع الزيت. وكما كتشوفوا هنا راه الزيت تقريبا نشف من هذيك الماء ديال المراره، بقات غير الزيت مع الاعشاب. دابا غادي نطفي البوطه وندوز باش نصفيها. غادي ناخذوا صفايه وشي قرعه تكون معقمه من قبل، ونحاولوا نصفيو ديك الزيت وديك الاعشاب، نبقاو نضغطوا عليها بمعلقه باش يتصفى منها الزيت، ما يبقاش فيها الزيت. حنا نحتاجو غير الزيت هنا، يعني بلا ديك الاعشاب صافي راه المنافع ديالها نزلت في الزيت، ويعني الطبخات فوق العافيه صافي راه الفوائد ديالها كلها ولات في الزيت. وصدقوني هاد الزيت راه خطير خطير في تكثيف الشعر ومنع التساقط ديالو، يعني راه بالتجربه هذا. انا اختصرت عليكم الطريقه حيت راه كاينه طريقه قديمه ديال مراره الحولي كيخلطوها مع الاعشاب، يعني اعشاب اخرى من غير هادي، وكيخلطوها معاها وكينشفوها في الشمس، عاد كيوليو يطحنوها ويديروها في الزيت. انا خنست انا يعني وريتكم هاد الطريقه اللي هي طريقه سريعه وما فيهاش تماره بزاف، يعني غير الزيت والاعشاب فوق البوطه صافي دغيا كيوجد هذا الزيت هذا.
وهذا هو الزيت ديالنا من بعد ما صفيناه. شوفوا اللون اللي فيه، هذا اللون خداه من الكركديه والسلميه. نتوما كما كتعرفوا الكركديه والسلميه راهم كيعطيو لون زوين للشعر، وكيغطيو حتى الا كان ناشف في الشعر كيتغطى ما كيبقاش لونه ابيض. وكنتمنى تجربوا الوصفه. وإلا عجبكم فيديو اليوم ما تنساوش ديروا لايك للفيديو. وإلا كنتوا اول مره كتشوفوا قناتي ما تنساوش تشتركوا فيها وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو القناه مع الاهل والاصحاب ديالكم، وما تنساونيش بالتعاليق الزوينه ديالكم. والى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله. وهذا هو الزيت ديالنا من بعد ما صفيناه، كيجي فيه هذا اللون. هذا اللون خدام من الكركديه والسلميه كما كتعرفوا عندهم مدور في تكثيف الشعر، وكيغطيو حتى الشيب الا كان في الشعر مع المداومه. هاد الزيت هادي كنشقوا بها شعرنا قبل ما ندوشو ب3 ديال الساعات، كنغطيو شعرنا بالبلاستيك لمده ديال 3 ديال الساعات وعاد كندوشو. الى عجبكم فيديو اليوم ما تنساوش ديروا لايك الفيديو. الا كنتوا اول مره كتشوفوا قناتي ما تنساوش تشتركوا فيها وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات، وبارطاجيو القناه مع الاهل والاحباب والاصحاب ديالكم. ما تنساونيش بالتعليقات الزوينه ديالكم. والى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله.